الا كنتي كتشخر بزاف ما معنيتهاش انك راك كتنعس مزيان. واش في خبارك بانه كاين علاقه ما بين الشخير وامراض القلب والشرايين؟ امراض القلب والشرايين. الا كنتي كتشخر بزاف وكنتي كتفيق بزاف المرات في الليل، ولا كتفيق الصباح راسك ضارك وما كتقدرش تركز وسط النهار، ولا كتنعس بزاف وسط النهار، فغالبا غيكون فيك واحد المرض اللي هو لابني دو سومي. شنو هو هاد لابني دو سومي؟ هو واحد المرض اللي كيعطي واحد انخفاض في نسبه الاكسجين في الدم اثناء النوم، وهذا الشيء كيتسبب لنا في بزاف ديال المضاعفات بحال ارتفاع الضغط الدموي، داء السكري، عدم انتظام في ضربات القلب، الجلطه الدماغيه، ولا كاع الفشل في العضله ديال القلب. التشخيص ديالو كيتم عن طريق واحد الفحص اللي هو لا بوليغرافي او لا بوليسومنوغرافي. العلاج ديالو كيتم عن طريق فقدان الوزن، لانه غالبيه ديال المرضى اللي كيكون عندهم هاد لابني دو سومي كيكون عندهم الوزن الزائد. وثاني حاجه كيتم عن طريق واحد الجهاز اللي كيوصفه الطبيب المريض اللي كيحسن لنا من الجوده ديال النوم، وهكذا كنتفاداو هذوك المضاعفات. دمتم بخير.